احلام ازيك؟ الو، السلام عليكم. اطلب منك بس تعلي صوتك على الاخر عشان نوصل لنا كويس. ودكتور محمد ايوه معاكي، اتفضلي. ايوه دكتور، كنت عايزه اسال حضرتك سؤال لو سمحت. اتفضلي، اهلا وسهلا. انا عندي ابني عنده 7 شهور، بقاله يجي شهر ونص كده، صدره وجعه جامد قوي، بالذات وهو بيجي ينام، ورشح دايما من مناخيره. يعني العدد حتى بتاع الملابس اللي انا بلبسها له، اللي بلبسه له وباجي اقلعه مثلا بلبسه له تاني، يعني ما بقللش حاجه ولا بزود حاجه، ما بعرضوش لهوا ولا لاي ريحه. يعني ايه صدره تعبان؟ تفسرها لنا اكتر شويه. صدره على طول بيعمل اصوات كده، مزيق بيشخش يعني. كده وهو نايم، وهو نايم اكتر من وهو صاحي. و... حضرتك تنصحني ان انا اعمل له اشاعه ولا اعمل له؟ انا تعبت من وفي كتر الادويه، مش عامله معاه اي حاجه. كحه ولا حاجه؟ كحه بتبقى بسيطه وهو نايم. تبقى بسيطه، انما الرشح هو اللي كتير الرشح هو اللي على طول، يمكن ما بيقفش راحه غير يوم. بقاله قد له ايه؟ لا، بقاله دي شهر ونص، هو دلوقتي عنده 7 شهور. له اخوات ولا ملوش اخوات؟ ليه اخته عندها 3 سنين. واخبارها ايه؟ وعنده اخته. عندي سؤال لحضرتك برضو على اخته. اخته يا دكتور كانت على طول بتاكل جميع كل حاجه، اي حاجه بتلاقي حتى اي طفل بياكلها بتتجه ليها وتاكل، من ساعه ما هو اتولد وهي قليل قوي الاكل بتاعها، ومنعت حاجات كتيره منها لنفسها كده. هي سنها قليل كام؟ قوي لما. نعم. 3 سنين سنها يا كام؟ دكتور. 3 سنين. 3 سنين. هو احنا هنخلص لك سؤال اختها الاول وبعدين نرجع على العريس. في تاريخ مرضي في العيله لاي امراض حساسيه او حاجه؟ لا بس انا جوزي بيشرب سجاير، بحس ان ابني صدره ما بيتعبوش غير ما بابا يرجع البيت، غير كده يعني طول النهار يبقى كويس. الساعه اللي بابا بيبقى موجود فيها بالليل ويشرب سيجاره او حاجه، تلاقي صدره اول ما يجي ينام يتعبه. بيشرب سيجاره حتى في بطل البيت؟ يشرب في المكان اللي هو فيه برضه صدره وجعه. انا عايزه حضرتك تقول لي اعمل له طيب، اشاعه ولا احنا اعمل له ايه؟ بالنسبه للعروسه، هي طبعا طبيعي ان لما بيبقى فيه طفل بيبتدي الطفل الاكبر منه يبقى فيه اعراض مختلفه نتيجه لوجود طفل، وساعات حتى الاعراض ده دي نفسي يعني يا بتبقى دكتور؟ ده حاجه نفسيه طب معلش بتبقى. يا استاذ حضرتك، قبل ما نقفل بس نقفل معاها بس، احلام انت بابا بيشرب سجاير في البيت؟ لما بيرجع البيت ايوه بيشرب سيجاره سيجارتين، بس دلوقتي معلش لما سؤال لقى تاني صدره برضه، تعبه انت جامد بقالك كده ما شهر بقاش ونص بيشرب في الولد نفس تعبان، ما المكان. وديتيهوش لدكتور؟ لا، انا وديته لاكتر من دكتور حضرتك. انا بقى عندي صيدليه في البيت من كتر العلاج، هترد مفيش عليها اي علاج ولا عمل لا؟ انا كده. بالنسبه للعروسه زي ما قلنا ده حاجه شكرا يا نفسيه، احلام. وممكن تحصل كمان وفي فتره الحمل قبل حتى البيبي ما يتولد. فاحنا وده الجزء الثاني ان برضو الطفل كل ما بيكبر لازم تحط في الاعتبار انه كميه الاكل بتاعته بتقل عن الفتره الاولى، فنحاول نقرب منها شويه، نهتم بيها شويه ومشكلتها تحل، وما تطلبيش انها تاكل زي ما كانت بتاكل في السنه الاولى، ده مش هيحصل. ده انما تابعي انها وزنها يبقى كويس، معدل النمو بتاعها كويس، التطور بتاعها كويس، تحاليلها كويسه، ما عندهاش انيميا ولا حاجه، وصوره الدم بتاعتها كويسه، ويبقى كده العروسه ما عندناش مشاكل بالنسبه لها بعد ما نراجع الحاجات دي. بالنسبه للعريس الصغير بتاع ال7 شهور، احنا عندنا مشكلتين كبار جدا جدا. المشكله الاولى هي مشكله التدخين في البيت، دي لازم تنتهي تماما. وقصه بقى اصله بيدخل يدخن في البلكونه وقافل عليه، ده داخل الحمام وقافل ومشغل الشفاط والمطبخ والكلام ده كله ما ينفعش. لازم، والا هيبقى لو هو الطفل ده عنده استعداد للحساسيه هو كده بيكتبها عليه وتستمر معاه. الجزء الثاني اللي مطلوب منك، هنطلب منك حاجه بسيطه قوي، ان انت تسلكي لنا مناخيره كويس قوي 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 قبل ما نعمل اي حاجه تانية، لانه في اصوات كتيره قوي بتبقى مسموعه في الصدر وهي مسمعه من المناخير. ففي ميه الملح اللي احنا كنا قلنا عليها في اول الحلقه حضرتك تستعمليها لتسليك المناخير كويس، وخاصه قبل الرضعه تسلكيها كويس قوي قوي قوي، ونشوف النتيجه بعد كده ان شاء الله يبقى كويس يا رب. بس تدخين قبل ما احلام تتصل، وطبعا بنناشد زوج احلام انه يبطل تدخين، عاوز يدخن يبقى بره البيت خالص، يعني حتى لو بره البيت نفسه كمان على فكره بيبقى ريحه نفسه والهدوم بتاعته المفروض لو احنا نتكلم كلام رسمي يبطل، ما قدرناش يبطل يبقى بره البيت، واول ما يدخل يغير هدومه، يدخل ياخد حمام ويغسل سنانه ويغسل ايديه
وبعدين بعد كده يتعامل مع يعني حتى الموضوع بقى فعلا له ابعاد تانية غير بس انه يبقى بيدخن في البيت.